بسم اللہ الرحمن الرحیم استغفر اللہ العظیم استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم غفار الذنوب وستار العیوب واتوب الیہ استغفر اللہ ربی وارحم استغفر اللہ ربی واتوب الیہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ استغفر اللہ واسألہ التوبۃ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ یا ذا الجلال والاکرام یا ارحم الراحمین استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم غفار الذنوب وستار العیوب واتوب الیہ یا اللہ یا فتاح یا خالق یا قابض یا مالک یا باسط یا رزاق یا علیم یا اللہ یا رحمن یا رحیم یا مسبب الاسباب یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ احدا صمدا لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد استغفر اللہ ربی واتوب الیہ الحمد للہ رب العالمین لا الہ الا اللہ سبحان الحلیم الکریم انک انت السمیع العلیم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذین آمنوا هدى وشفاء أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده ربي أعوذ بك من الكسال وسوء الكبر ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر سبحان الله رب العالمين سبحان الله وبحمده اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني أعوذ بالله من ضيق المقام يوم القيامة استغفر الله وأسأله التوبة استغفر الله العظيم
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه. أستغفر الله. أستغفر الله ربي وارحم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله وأسأله التوبة. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه. يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط يا رزاق يا عليم يا الله يا رحمن يا رحيم يا مسبب الأسباب يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. إنك أنت السميع العليم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسال وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. سبحان الله رب العالمين. سبحان الله وبحمده. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني. أعوذ بالله
من ضيق المقام يوم القيامة أستغفر الله وأسأله التوبة أستغفر الله العظيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. جزاک اللہ خیر.